अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कुरान करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैलि वन नहार। ये तो वल फुल्किल लती वाली आयत आ गई है, हैं? अच्छा, धागा, ठीक है। रोज़े में धागे को जिक्र आता है ना, इसलिए खुसूस से धागे का इस्तेमाल किया गया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैलि वन नहारि लायातिन लिउलिल अलबाब الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من अंसार। इस आयत करीमा पर दर्स जारी था कल। अल्लज़ीना यज़कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करूना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द। وكنت قد بينت معظم الأمور التي أردت بيانها، ولكن بقي أمر أو أمران لا بد من ذكرهما، وهناك تفسير محتمل آخر يبرز في ذهن بعض الإخوة وخصوصا الإخوة في باكستان. بل الحق إنه عندما نقوم بالتفسير تنشأ مثل هذه الأمور في الأذهان تلقائيا سواء كانت صحيحة أم لا، ولكن الأهم في الموضوع أن نصححها. والأمر الثاني هو ما المراد من الباطل، وما علاقة فقنا عذاب النار بهذا الموضوع. قلت بهذا الصدد بأنه لم يرد في الآيات القرآنية أمر بالتدبر فيها، بل هو بيان بأنهم يتدبرون ويتأملون، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم جعله أمرا مؤكدا إذ قال: ويل لمن يقرأ هذه الآية ولا يتفكر فيها. وقد ربطت العلاقة الروحانية بهذا الصدد بالبحوث العلمية، وقلت بأنه ما لم يجعل المرء البحث الدنيوي والعلمي تابعا لذكر الله ومتأثرا بذكر الله تعالى، فإن قدم الإنسان يمكن أن تخطو إلى غير الله بدلا من التقدم إليه تعالى. उसके असर के ताबे आगे न बढ़ाएं, इंसान का कदम खुदा की तरफ उठने की बजाय गैरुल्लाह की तरफ उठ सकता है। فيبتعد الإنسان عن الهدف الذي من أجله أعطاه الله عقلا فيفسد عقله ويتوه في المتاهات. إذن فإن كون المرء من أولي الألباب يستلزم كونه من أهل الذكر. الحقيقة أن كل بحث بغير الذكر سيؤدي بالمرء إلى الضلال بدلا من أن يقوده إلى الحق. وقد ذكرت من قبل أيضا أن لهذا الأمر علاقة مع الموضوع السابق، أن عليكم أن تفكروا في الكون، لأن في السماوات والأرض آيات كثيرة، منها أن الأيام تطلع من جوف الليالي. فالأيام القاسية التي تواجه الإسلام حاليا أو ستواجهه في المستقبل يجب أن تتوقع بعدها طلوع فجر جديد.
सुबह की उम्मीद का ताल्लुक ये है जो नुक्ता मैं खास तौर पर पेश करता रहा। ولكن أمل الفجر منوط بالذكر. هذه كانت النقطة التي كنت أركز عليها بوجه خاص. في هذا المقام هناك نقطة أخرى تبرز في ذهن الناس، وأعلم أن البعض الذين يفكرون في هذا الموضوع يخطر ببالهم وكأن المراد هو الإشارة إلى أنه يجب عليكم أن تتقدموا في العلوم كما تقدم أهل أوروبا، وإن تقدمتم فيها نلتم الغلبة. هذه فكرة جذابة يميل إليها القلب تلقائيا، ولا يميل إلى ذلك إلا قلب من يرى الإسلام حركة قومية. उसी का दिल इस तरफ मायल होता है और बाज़ दफ़ा अमदन और बाज़ दफ़ा एक आम तासुर की वजह से जो एक लंबे अरसा अंग्रेज़ ने हुकूमत की उसके तासुर की वजह से इस किस्म के मज़ामीन की तरफ ज़हन का मुंतकिल होना। من الطبيعي أن تنتقل الأذهان إلى مثل هذه الأفكار إما قصدا أو بسبب انطباع عام عن الإنجليز نتيجة حكمهم الممتد على فترة طويلة. هناك احتمال أن ينتقل إلى ذلك ذهن ذي ضمير متقد تربى وترعرع في ظروف وبلاد حكمها قوم آخرون مدة طويلة. ये मज़मून मेरे नज़दीक दुरुस्त नहीं, इस महल पर मुनासिब नहीं और आइंदा इस मज़मून। ولكن القرآن الكريم يميط اللسان عن هذا السر ويبين السبب وراء حكمهم. السبب هو أنهم فكروا، ولكن لما كان فكرهم بعيدا عن الذكر ابتعدوا عن الله تعالى، غير أنهم حصلوا على شيء على أي حال. فلو فعلتم أنتم أيضا ذلك لنلتم الغلبة، ولكني أرى أن هذا ليس صحيحا ولا ينسجم مع السياق، وإذا قبلناه لكان من شأنه أن يلحق بالإسلام ضررا فادحا في المستقبل، لأن الإسلام ليس دينا جغرافيا. من أصل आयत निकालें वो फिर वही गलती में लग जाए। इबादी जो साले हैं لذا إن غلبة أهل الذكر تأتي نتيجة الذكر نفسه. هذا موضوع ممتع جدا ومرتبط بالمضمون الذي يقول الله عنه: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون، أي سيغلب عبادي الصالحون على الأرض المقدسة في نهاية المطاف. أقول ذلك هنا باختصار، وسأتناول الموضوع بشرح أكثر لاحقا عندما نصل إلى هذه الآية. فالغلبة في نصيب الصلاح والحسنة والذكر دائما، وليس المراد أن الغلبة تحصل لقوم مرتبط بالدين ظاهريا فقط. إذا بقي الانطباع قائما بأن المراد هو قوم مرتبط بالدين، فهل المراد من ذلك غلبة باكستان أو إندونيسيا أو ماليزيا أو البلد العربية؟ إذا كان الأمر كذلك لكان ذلك استهزاء بفتح الإسلام العظيم، وسيقال بأن الغلبة قد حصلت ولكن للذين هم بعيدون من الدين أصلا. فالعقل الإنساني ينجرف وراء الإغراء والطمع الذي يغويه في البداية، والحق أن الطمع يغوي الإنسان دائما، فيجب على المرء ألا يتبعه. الإسلام يعارض التعصب العرقي أصلا، ولا يسمح لقوم أن يتعصبوا لأعراقهم وأقوامهم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. يقول القرآن الكريم: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. فلا بد أن يأتي وقت غلبة العباد الصالحين، ولقد سبق أن شنت الحروب بدلا من التوجه إلى الحسنات، وذلك لسبب عدم الانتباه إلى مضمون الآية. فثبت صدق نبوءة القرآن لأنه لم يذكر الغلبة نتيجة الحرب، ولم يذكر الغلبة القومية. المراد من الغلبة غلبة الدين، والعباد الصالحون أحق بأن يرجعوا إلى المقامات المقدسة القديمة بسبب حسناتهم. إذن فقد ذكر موضوع غلبة الإسلام هنا بالمعنى نفسه، أي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. अगर तुम इन आयात को पर गौर करोगे तो तुम أي إذا فكرتم في هذه الآيات فاعلموا أنكم إذا تقدمتم في العبادات
في السجود والركوع والقيام، وجعلتم ذكر الله مستوليا على قلوبكم ليبقى معكم قياما وقعودا وفي كل لحظة من حياتكم، فاعلموا أن الله تعالى سيحول هذا الليل إلى نهار. रात को दिन में, यानी इस्लाम का अपनी खूबियों के साथ गलबा होगा, أي سيغلب الإسلام بمحاسنه، وستكون الغلبة للدين وليس لقوم معين. هذا الموضوع بقي غير مكتمل البارحة، فوددت أن أشرحه اليوم. ثم يقول الله تعالى: ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وما علاقتها مع فقنا عذاب النار؟ المراد من الباطل الشيء الذي يفقد فائدته ومنفعته، وكل ما يفقد فائدته والهدف من ورائه يضاع ويرمى في المهملات أو يحرق في الأزمنة الحديثة. أما في الأزمنة الخالية فكانت هناك عادة أن الأدوات المنزلية مثل الأسرة والكراسي وغيرها عندما تفقد فائدتها ولا تبقى قابلة للاستعمال تحرق في نهاية المطاف. पुराने ज़माने में हमारे यहाँ कुर्सियाँ नहीं होती थी, इसलिए मैंने आखिर पे जिक्र किया। ये सब जब काम छोड़ दें, चूल्हें ढीली पड़ जाएं, पलंग गिरने लग जाए नीचे, तो उस वक्त फिर आखिर दर्दनाक फैसला करना पड़ता है कि इनको जला दिया जाए। तो बातिल का जलाने से ताल्लुक है, यानी ज़ाया। إذن فللباطل علاقة بالحرق بإتلافه والتخلي عنه تماما، فبناء على ذلك سوف يخطر ببال أولي العلم وأولي الألباب أنه إذا كان ذلك ليس باطلا فما هي أهدافه، وإن لم نفهم الأهداف من ورائه ولم نقدر على تحقيقها فسنصبح نحن أيضا كشيء رديء، وستكون حياتنا باطلة، وإن عاقبة الباطل هي النار. بعض وتقوي ما يستمد منها من الاستنتاجات. एक दूसरे को तक़वियत देती हैं और उनसे जो मतालिब निकलते हैं, अगर कुरान की बाज़ आयात दूसरे आयात के मज़मून को तक़वियत देती हों, إذا كانت آيات القرآن الكريم تقوي مضمون بعضها بعضا فسيكون ذلك هو التفسير الحقيقي والصادق، لأن مضامين القرآن الكريم مترابطة فيما بينها. والغريب في الموضوع أن كل موضوع في القرآن الكريم مذكور بصورة مزدوجة، فإذا بحثتم في هذا الموضوع لوجدتم أن كل موضوع مذكور في القرآن بصورة مزدوجة، ويقوي بعضه بعضا ويحمي بعضه بعضا أيضا. कुरान करीम से साबित है कि नार का लफ्ज़ जंग के लिए भी इस्तेमाल होता है। فمن هذا المنطلق هذا أحد المعاني لكلمة النار. والمعنى الثاني كما يثبت من القرآن الكريم أن كلمة النار استخدمت بمعنى الحرب أيضا، فقد جاء في القرآن الكريم: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله. तो मा खलक़्ता हाज़ा बातिला सुब्हानक फ़क़िना अज़ाब अन्नार में ये ففيما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار بيان واضح أن الذين يظنون ذلك باطلا سيواجهون عذاب النار الشديد، أو أنهم سيبتلون بعذاب الحروب، ولن يقدر تقدمهم العلمي وتدبرهم على إنقاذهم من أسباب الدمار التي يخلقونها بأيديهم. إذن فإن النتيجة الطبيعية لاعتبارهم كل ذلك باطلا هو النار، وفي هذه النتيجة التي هي النتيجة الطبيعية لاعتبارهم باطلا أي النار هناك سلسلة أخرى، وهي أن الذين يعتبرونه باطلا لا أساس لقيمهم الأخلاقية. إذن إن اعتبار النار حربا ثابت من نص القرآن الكريم، حيث يقول: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله. वो जब कभी भी जंग की आग भड़काएंगे तो अल्लाह ताला उसे बुझा देगा। كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله. عندما يعد الإنسان شيئا باطلا ولا قيمة له
يصبح في ذهني تصور أنه لن يتعرض للمساءلة. إن للمساءلة علاقة مع البرامج الهادفة، مثلا إنكم تشيدون كلية من أجل التعليم، فلهذه العملية هدف فهي ليست باطلا، وعندما تكونون على وشك التخرج فيها عندها تأتي فترة المسؤولية. كل الدول التي تعمل حسب القوانين والقواعد نجد فيها القوانين في كل خطوة وجزئية، لذا لا نعتبرها باطلة. المراد من الباطل هو الفوضى والتشويش والفساد، لأن علماء اللغة يذكرون كل هذه المعاني للباطل. ففي حالة الفوضى والتشويش لا يبقى الإنسان مسؤولا أمام أحد، والذين يزعمون أن الدنيا باطلة ولن يمثلوا أمام أحد بعد الممات ولن يسألوا عن أعمالهم، تكون قراراتهم التي يتخذونها في حالة الأزمات مدمرة دائما. وتسفر تلك القرارات غير الأخلاقية عن الحروب. هذا أمر أساسي لن تجد فيه أدنى تغير أبدا. ترون سوء الخلق وراء كل حرب، وراء سوء الخلق هناك فكرة أن كل هذا باطل، لذا من انتصر فهو الرابح ولا بأس في ذلك قط. فليتهم القوي الضعيف ولا بأس في ذلك أيضا. إن غلبة القوي كما يقال القوة هي الحق، تتولد من جوف الباطل، وكلما انتشرت هذه الظاهرة انتشر الفساد. الشد والجذب الجاري في باكستان بين فئات مختلفة في هذه الأيام مبني على المبدأ نفسه، أي الحق للأقوى. وتجري الأحاديث في وضح النهار حول عقد المعاهدات مع الأقوياء بضرب المبادئ الأخلاقية عرض الحائط. ये मजमून है जिसको याद रखना चाहिए। इस ज़मन में तहकीक का भी मैंने कहा था कल कि तहकीक को, ولكن الحقيقة أن الذي يبقى ثابتا على المبادئ بغض النظر هل تبقى السلطة في يديه أم لا ولا يخضع أمام الباطل هو الذي ينال تأييدا من الله. أما إذا عقدتم المعاهدات خاضعين أمام الباطل فلن تنالوا التأييد الإلهي، وهذا ما يجب أن تتذكروه جيدا. لقد قلت البارحة بأنه لا بد من البحث والتحقيق في هذا الصدد، وليكن مفهوما جيدا ما المراد من البحث والتحقيق. فقد قلت أن البحث والتحقيق يناقض التقليد، ولكن من الممكن أن يعتبر البعض الأنانية المبنية على الجهل بحثا وتحقيقا لغباوتهم ونتيجة عدم فهمهم معنى التقليد، ويزعم أنه لا حاجة بهم للرجوع إلى أهل العلم، وأن كل ما يخطر ببالهم هو الصدق والحق. فإن فهم أحد الأمر على هذا النحو فسيكون ذلك خطأ قاتلا إلى أقصى الدرجات. حينما قلت ذلك البارحة خطر ببالي بعده بأني لم أشرح هذا الأمر جيدا، فخشيت أن ينسب الناس إلي أمورا خاطئة. الحق أن الذي يحتل منصب التعليم والتربية من واجبه أن يرشد الناس إلى الصراط المستقيم، وهذا أمر حساس جدا، لأنه إذا أراد إنقاذهم من جانب فيخشى أن يقع أحد في هوة في جانب آخر إذا تعرض لهزة مثلا وإن كانت خفيفة. إذن لا يستطيع المرء الحفاظ على التوازن الاعتدال إلا إذا وفقه الله لذلك، وعندها فقط يستطيع الإنسان أن يقود القوم بنجاح في مراحل حساسة، وإلا فلا. لذا فقد أناط الله تعالى هذا الأمر بمنصب الخلافة إلى الأبد. الحق أن الخلافة ما أقيمت فيكم لتحكمكم بل لترشدكم إلى سبيل التقوى الدقيقة وتنبهكم من الوقوع في الإفراط والتفريط لكي تسلكوا طريقا وسطا، وهذا هو السلوك على الصراط المستقيم بنجاح. وإذا تعلمتم السلوك على الصراط المستقيم الدقيق في الدنيا، أي إذا استطعتم أن تمشوا على خطوط دقيقة من دون أن تهتز أقدامكم، فكونوا واثقين من أنكم ستوفقون لعبور الطريق الدقيق في العالم الآخر أيضا.
ولكن إن سقطتم هنا في هذا العالم فاعتبروا أنفسكم ساقطين حتما في العالم الآخر أيضا. لقد قلت بأنه يجب ألا تقلدوا أحدا بعد أن تعثروا على الحقائق وأنتم تبحثون، فلا تظنوا أنه إذا قال أحد السلف الصالح حتى ولو قلت عن نفسي بأني إمامكم أن من واجبكم أن تتبعوني في هذا المجال. هذا ما كان في ذهني حين ذاك، وأريد أن أشرح ذلك حتى لا يبقى هناك خطر للعثار. في بعض الأحيان أقول شيئا ويدرك أصحاب العلم الذين لهم علاقة بذلك الفرع الخاص من العلم أن هناك خطأ بسيطا في الفهم، ولكن إذا فكروا بأنه إمامنا وهو مؤيد من الله لذا لا بد أن نقبل ما يقول وأن العلوم باطلة، فهذا خطأ. هذه الفكرة ناتجة عن الجهل، وهي تتسبب بضيوع ظاهرة الجهل التي أردت وضع حد لها. فمثلا في كثير من الأحيان يكون الدكتور مجيب الرحمن موجودا في محاضرة ألقيها حول الهوميوباثي، هنا سأل حضرته دكتور مجيب الرحمن عن حادث معين في هذا السياق، ثم واصل الحديث وقال: ولقد أخطأت مرة أو مرتين في فهم مصطلح طبي أو بينته بطريق غير سليم، فصححني الدكتور المحترم، فقلت: الحمد لله، جزاكم الله أحسن الجزاء، شكرا على إيضاحك الأمر. बिल्कुल ठीक है, वजाहत हो गई। और कई दफ़ा अबा ताहिरा सिद्दीका भी जो डॉक्टर है ना, كذا كانت الأخت طاهرة الصديقة وهي أيضا طبيبة تتصل بي من مقر إقامتها في مدينة هارتليبول، وتقول بأنك ذكرت قضية كذا وكذا بأسلوب قد يعطي انطباعا معينا، لذا أود أن أخبرك أن الصحيح هو كذا وكذا. فكنت دائما أقبل رأيها بالشكر والامتنان. لذا فيما يتعلق بالأمور الدنيوية التي يمكن أن يخطئ فيها كل إنسان، إذا ظن الناس أن إمامهم منزه عن الخطأ فيها فتوقفوا عن إصلاحه، فهذا ليس من التقوى في شيء. والشرح الديني في مثل هذه القضايا مبني على مبدأ أنه لو رأى أحد خطأ فيها وبلغ رأيه إلى الإمام، ثم قرر الإمام أن ما قاله صحيح تماما وأنه أدرى بهذا الأمر، عندئذ لا يجوز لأحد أن يتمسك برأيه الشخصي ويخلق الوحدة ويحدث الفرقة. الخلافة تهدف إلى إثبات القوم على التوحيد، وليس المراد من التوحيد هو التوحيد الافتراضي، بل المراد هو ما تقتضيه وحدانية الله تعالى، أن يتمسك الناس جميعا بوحدانية الله تعالى ويكون أمة واحدة. هذه هي نوعية العلاقة التي ذكرها القرآن الكريم بصاد الخلافة. فلو حاول أحد خلق الفرقة بدلا من الوحدة مستغلا اسم الخلافة فهذا كذب وباطل كله. لذا يجب على الباحثين أن يفهموا جيدا أن التقوى تتضمن جانبا من التواضع أيضا، والحق أنه لا يمكن أن يكون هناك تقوى من دون التواضع، لأن التقوى هي النور السماوي، وحب الذات هو اسم آخر لظلمة النفس. كلما تخليتم عن الأنانية كان هو التواضع بعينه، وإذا بلغت من التواضع مبلغ الكمال لتوسع المجال كله للتقوى. ولكن إذا أبقيتم بعض أجزاء الأنانية لأنفسكم لا بقيت تلك الأجزاء في ظلام. هذا هو مضمون التقوى الذي يجري جنبا إلى جنب مع التواضع. وإذا رافقت الأنانية والاستكبار صدق المقال، وقال صاحبه بأنه لا يهمه شيء لأنه يرى الأمر على هذا النحو، وأن القرآن يأمر بالتمسك بالصدق، لذا لا بد أن يقول ذلك، فهذه خديعة يخدع بها نفسه. لذا لا بد من الخضوع أمام العلوم التي يكرم الله بها أهل العلم. لقد أمر بالسجود لآدم لسبب نفسه، وقد وضح الله تعالى الأمر وقال بأنني علمت آدم علوما لم يعلمها الملائكة. إذن فإن علم المرء الشخصي أمر آخر تماما، ومن الممكن أن يخطئ في ذلك الصلحاء أيضا مهما كانت درجتهم مرموقة. أما العلوم التي يهبهم الله تعالى فهي تجعل لهم أفضلية على غيرهم، ومن لم يخضع رأسه أمامهم فهو يعرض نفسه للخسارة، وهذا السلوك يمثل علامة الضلال أو يقود إلى الضلال. لذا عليكم أن تكونوا حذرين جدا، فلا تميلوا إلى جانب واحد باسم التقوى فتسقطوا. مما لا شك فيه أن الحفاظ على التوازن أمر حساس وصعب، ومثله كمثل الذي يمشي على الحبل، ولكن لابد من الصدق في البحث والتحقيق وتمسكوا به دائما. والأمر الآخر الذي كان في بالي حين ذاك هو ألا ترموا الحقائق جانبا،
بسبب معتقداتكم التي تعتنقونها، بل عليكم أن تتبعوا بكل حرية الحقائق التي تعثرون عليها، وكونوا على يقين بأنه لا تناقض في الكون الذي خلقه الله، ومن المستحيل تماما أن يتناقض كلام الله مع خلقه. والله الذي خلق النظام المادي هو الإله نفسه الذي أعطانا نظاما باطنيا بصورة القرآن الكريم، وهو عالم كامل بحد ذاته. لذا فإن الذين يظنون أنهم سيساعدون القرآن الكريم ثم أعطوا الأولوية لمعتقداتهم ثم شرعوا في البحث عما يدعمها، فهذا السلوك نابع عن حسن النية بلا شك. ولكن إذا رأيتم شيئا يبتعد عن هذا المنهج وظننتم أنكم لا تستطيعون أن تتقدموا إلى الأمام بعد ذلك، فهذا ليس صحيحا. वो हकायक जो आपको हकायक दिखाई देते हैं उनकी पैरवी करें और यकीन रखें कि खुदा ताला की कायनात में कोई तजाद नहीं है। नामुमकिन है। هنا يمثل التحذير للعيان. هنا يجب أن يكون المرء حذرا. إن مبدأ أنه لا تناقض بين القرآن الكريم وبين حقائق الكون صحيح تماما من دون أدنى شك. वही खुदा है जिसने एक बातनी निज़ाम कुरान की सूरत में हमें अता फरमाया जो पूरा जहान है। इसलिए वो लोग जो ये समझते हैं कि हम कुरान की मदद करेंगे अगर हम पहले अकीदा और फिर उसके हक में हवाले तलाश करें सिर्फ। ولكن إذا شعرتم بتناقض في هذا الموضوع فهو يعود إلى قصور نظركم. ولكن كيف يمكن أن تزيلوا هذه الإمكانية، أي إمكانية قصور نظركم؟ وما لم يزل قصور النظر علما أنه يزول بعد مناقشة الأمر مع أهل العلم، فلا يمكنكم أن تقولوا بأني أرى هذا الشيء أسود ولكنه لابد أن يكون أبيض. هذا تصرف غير لائق. هنا يجب أن يبدأ الاستغفار، وهنا يجب أن تدعو الله تعالى قائلين: يا رب إنني أرى تناقضا في هذا المقام، وهذا يعني إما أني لم أفهم القرآن الكريم أو لم أفهم قانون الطبيعة الذي أمامي، وإمكانية هذين الخطأين تؤدي إلى إشكاليات مختلفة عديدة. وفي هذه الحالة لابد من الرجوع إلى أهل العلم الذين ذكروا في القرآن الكريم، وهذا مصطلح قرآني، إذ يقول الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. दुआ करें कि ऐ अल्लाह मुझे यहाँ एक तसादुम दिखाई दे रहा है, इसलिए या मैं कुरान नहीं समझा या मैं इस कानून फितरत को नहीं समझा जो मेरे सामने है। तो इन दो गलतियों के एहतमालात बहुत सी मुख्तलिफ सूरतें पैदा कर देते हैं। ऐसे मौके पर अहले इल्म की तरफ रुजू करना, यानी वो अहले इल्म जिनका कुरान करीम में अहले इल्म के तौर पर जिक्र है, और वो एक इस्तिलाह है। अल्लाह ताला फरमाता है: इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। जिस तरह ما وصف به أولي الألباب وهو ليس وصفا عاديا، بل هو وصف قرآني، وصف اصطلاحي. كذلك وصف الله تعالى العلماء أيضا، وهو ينطبق تماما في هذا المقام الذي أناقشه الآن، والذي يقول الله فيه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. إذن العلم لا يقلل من خشية الله، بل يمكن القول بأن خشية الله لا تأتي إلا بالعلم، فالعلم الذي يؤدي إلى عدم خشية الله ليس علما أصلا، فقد اعتبر الله تعالى العلم وسيلة لخشية الله، فكل علم يؤدي بصاحبه إلى خشية الله هو العلم الصادق، وإذا كان يبعده من الله فهو جهل وليس علما. إذن إن خشية الله هي التقوى بتعبير آخر. باختصار، إنما يخشى الله من عباده العلماء يعني بأنكم إذا تقدمتم في العلم سوف تتقدمون في خشية الله، وإذا ازدادت خشية الله فستميلون إلى الاستغفار كلما وجهتم موقفا مشكوكا فيه، وتخضعون أمام الله تعالى وتدعون متوسلين إليه قائلين: لا ريب فيه، أي لا شك ولا ريب في كلامك يا ربنا. यख्शा अल्लाह में नवाज़िल उलमा। तो मज़मून ये बनता है कि आप इल्म में तरक्की करें तो खुदा का खौफ बढ़ेगा, और जब खुदा का खौफ बढ़ेगा तो हर ऐसे मौके पर जहाँ शक पैदा होता है वहाँ आप। ولكن إلى جانب ذلك فقد وعدت أيضا هدى للمتقين، فأرجوك أن تزيدني تقوى وارزقني نورا به أفهم الأمور. लेकिन हुदल लिलमुत्तकीन का वादा भी है। अगर मैं नहीं समझ सका तो फिर मेरा तकवा बढ़ा और मुझे वो नूर अता कर जिससे मैं समझ जाऊं। मगर ये फैसला करने के लिए
ولكن هناك حاجة ماسة لأخذ مثل هذا القرار، وإن لم يفهم الإنسان أمرا بنفسه فلا بد من الرجوع إلى الذين يخشون الله من حيث العلم الديني. और इसमें ये बात याद रखने के काबिल है इस ताल्लुक में कि कुरान करीम को पढ़कर हर يجب أن تتذكروا بهذا الصدد جيدا أنه ليس بوسع كل شخص أن يطلع على حقائق القرآن نتيجة قراءته. لذا عندما قلت من قبل أن تعلموا الباحثين الأحمديين القرآن، يجب ألا يفهم الشباب أننا قرأنا ترجمة معاني القرآن وهذا يكفي، والآن لنا الحق أن نفسر كما نشاء ونستنتج منها مفاهيم علمية كما نشاء. هذا الأسلوب ليس صحيحا، لأن القرآن الكريم يقول لا يمسه إلا المطهرون، أي أن القرآن الكريم كتاب جدير بالمطالعة، هذا لا شك فيه، ولكن لا يمسه أي لا يفهمه قط إلا الذين طهرهم الله تعالى بيده، مع أن كل شخص غير مطهر أيضا يستطيع أن يلمسه بيده. وتباع أيضا نسخ القرآن الكريم الكثيرة في الأسواق، وهناك كثير من الناس النجسين الذين يشترونه بنية شن الهجوم عليه، وقد ضربت أمثالا كثيرة بهذا الصدد. فالمراد من المطهرين هنا هم الذين يطهرهم الله تعالى بوجه خاص ليعلمهم معارف القرآن الكريم ويفهمهم إياها. तो जब तक उस मर्तबे तक नहीं पहुंचते, मुताहर के मर्तबे तक, जो तहकीक करने वाले तालिब इल्म हैं उनको अपने मर्तबे और मकाम. فما لم يبلغ الطلاب الباحثون هذه المرتبة فعليهم أن يتخذوا القرارات نظرا إلى مرتبتهم ومقامهم، والذين يعينهم الله على هذا المنصب ويكلفهم بهذه المهمة فإن رفع الرأس أمامهم والقول بأننا أيضا قرأنا القرآن ووجدنا أنه قد ورد فيه كذا وكذا ليس إلا جهلا وغباوة، وليس إلا أنانية ومخادعة. فيجب على الباحثين أن يضعوا كل هذه الأشياء في الاعتبار، ثم يقولوا الصدق والحق متمسكين بالتقوى. ولكن يجب أن يقولوا الصدق في بعض المناسبات بعد الاستغفار والدعاء والقول سبحان الله، وليس بالجرأة والجسارة بأننا فحصنا جيدا ومتأكدون. لذا نرجوك يا رب أن تسدد خطانا، ونرجو منكم يا أيها الذين وهبهم الله العلم أن تساعدونا في الموضوع، بأنه إن كنتم لا ترونه حقا كما نراه فما السبب في ذلك. هذا هو أسلوب البحث الذي يجب أن يختاره أولو الألباب، عندها سيحظى العقل بالنور في كل خطوة. آمل أنه لن يبقى أي مجال لنسب مفهوم خاطئ إلي بعد اليوم. والآن أتناول مضمون الآية التالية. هنا سأل حضرته السكرتير الخاص هل حان وقت تناول الأسئلة؟ ولكن السكرتير الخاص ما كان منتبها إلى الوقت فلم يستطع الإجابة بدقة، فقال حضرته على سبيل المزاح: عندما كنت عائدا لإلقاء الدرس قال لي السكرتير الخاص بأن الأسئلة اليوم كثيرة، ولو وفرنا نصف ساعة أكثر من الوقت المحدد فقد لا تنتهي. وأما الآن حين سألته يبدو أنه نسي ذلك. عندها قال السكرتير الخاص: لقد جاءتنا 8 أسئلة. قال حضرته: حسنا، نبدأ بالرد عليها قبل تناول تفسير الآية التالية، ولو بقي وقت بعد ذلك فسندخل في تفسير الآية. وقال: फिर जो वक्त बचेगा फिर उस तसल्सल में शुरू होंगे। अब इसके बाद सवालात तो कोई नहीं है क्योंकि इतवार عادة تأتينا الأسئلة يوم الأحد، وبالكاد أنهينا الأسئلة يوم الأحد السابق. ثم قال حضرته: بل أرى من الأفضل أن نغض الطرف عن الأسئلة مؤقتا وندخل في الموضوع الذي كنا نتحدث فيه، وسنعود إلى الأسئلة بعد قليل، إلا إذا كان هناك أمر طارئ يمكن أن نعالجه. لقد لفت نظري أحد علماء الجماعة إلى ما جاء في الدرس البارحة، وقال أنك تناولت البارحة آية إن في خلق السماوات والأرض، وذكرت بصددها حديثا، ولكن هناك حديث آخر أيضا جاء فيه بأن النبي صلى الله عليه وسلم قضى ليلة كاملة في التدبر في هذه الآيات كلها. يبدو أن هذا الأخ قد نعس أثناء الدرس،
لأني ذكرت ذلك أيضا من قبل. ثم قال: هناك حديث آخر لم تطلع عليه وقد جاء فيه ما معناه: ويل للذين لا يفكرون. أقول: يبدو أن بعض الناس ينعسون أثناء الدرس، لأننا قد ناقشنا كلا الحديثين البارحة جيدا، وقد كتب هذا الأخ رسالته ليلة البارحة، فهذا يدل على ضعف البشري، وهذا ما نتحدث حوله. فنحن كلنا بشر، نتعثر أحيانا أو ينعس بعضنا، والله تعالى هو الوحيد الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. لذلك قد أمرنا أن نقول سبحان الله في مثل هذه المناسبات. على أي حال نبدأ بالأسئلة على بركة الله، وبذلك طلب من السكرتير الخاص أن يناوله الأسئلة الواردة من الإخوة. इसी तरतीब से एक तो सालिया सफ़ी साहिबा का सवाल है। السؤال الأول من قبل السيدة صالحة صفي، ولكن لا أعرف جوابه في الوقت الحالي. هذا السؤال كان يختلج في ذهني أيضا، ولا يزال كذلك، ولم أتوصل إلى حله إلى الآن. وإذا كان أحد المستمعين يعرف جوابه فأرجو أن يساعدني بصدده. السؤال هو: طلب موسى عليه السلام من الله تعالى أن يتجلى له على جبل الطور، وقال الله تعالى في الجواب بأنك لن تطيق احتمال التجلي، فهناك قرائن وأدلة كثيرة بل آيات قاطعة في القرآن الكريم حول هذا الموضوع توحي بأن موسى ما كان قادرا على احتماله، بل كان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وحده قادرا على ذلك. الوحي الذي لم يقدر الجبل على احتمال تقدم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وقبله. الوحي الذي أبت السماوات والأرض والجبال قبوله قبله الإنسان، كما يقول الله تعالى: فحملها الإنسان، أي انظروا أن الإنسان الكامل حمل هذا العبء بنجاح تام. فما وجه توافق هذا مع الحديث؟ فإذا كان هذا الشرح صحيحا، بينما نستطيع القول بالقطع واليقين بأن القرآن الكريم يبين هذا الموضوع بكل صراحة، فذلك التجلي لم ينزل على موسى عليه السلام بل على الجبل، وذلك التجلي لم يكن عظيما مثل تجلي القرآن، بل كان ظهورا جلاليا، وأخبر كنموذج ومثال فقط بأن الجبال أيضا لا تقدر على تحمل هذا التجلي. فقد طلب موسى تجليا ماديا، حيث يقول القرآن الكريم بأنه لم يكن قادرا على احتماله. أما محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان قادرا على احتماله. فما معنى الحديث إذن الذي يقول بأن موسى عليه السلام قد صعق نتيجة ذلك التجلي ولن يصعق مرة أخرى، بينما سيصعق محمد رسول الله الذي استطاع أن يتحمل التجلي الأكبر منه؟ इसलिए हजरत मूसा उस दोबारा बेहोश नहीं होंगे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश हो जाएंगे, जो उससे बड़ी तजल्ली की मुतहम्मल हो चुके थे। तो ये एक فهذا يبدو تناقضا في الظاهر. لذا أعتذر من السيدة صالحة صفي وأقول بأني لم أفهم ذلك إلى الآن، وإنني أدعو الله تعالى وأتأمل أيضا في الموضوع، وأطلب من أهل العلم الذين يتدبرون القرآن أن يخبروني كيف يمكن التوفيق بين الأمرين. लेकिन हदीस की भी छानबीन ज़रूरी है। इस हदीस की सेहत और इस पर खूब गौर कब दरियाफ्त हुई हदीस पहली दफ़ा, على أي حال هذه فكرة جيدة، ولا بد من تمحيص هذا الحديث من منطلق صحته، ويجب البحث أيضا متى روي هذا الحديث أول مرة ومن هم رواته. إذن هناك دعوة عامة للجميع أن يخبروني إن اطلعوا على احتمالات أو معنى ومفهوم من شأنه أن يزيل هذا التناقض. एक सवाल है मोहम्मद अनवर साहब बाल्टीमोर। هناك سؤال آخر من السيد محمد أنور من بالتيمور. وفي هذه الأثناء تطرق الحديث عرضا إلى كلمة إزميل وقدوم، فسأل سيدنا أمير المؤمنين بعض الإخوة ما اسمهما في الأردية والبنجابية، ثم قال بأن القدوم آلة يحفر الناس بها الجبال أيضا كما جاء في التراث الأردي.
पेशे से पहाड़ों की खुदाई होती है। بيت من الشعر في قصة شيرين وفرهاد. मर न सका कोहकन असा। ما معناه؟ वो कोहकन जो है वो स्टेशन بأن فرهاد كان يحفر الجبل من أجل الوصول إلى حبيبته شيرين، ثم قال. बात है। वो कहते हैं على أي حال هذا كان حديثا عرضيا فقط. يقول السائل: لقد ضربتم مثلا بالإشارة إلى بيان المسيح الموعود، ذكرتم نشوء الحياة من بركة ماء في موسم الأمطار بينما تكون البركة جافة. قبل ذلك لم يتحدث المسيح الموعود عليه السلام في ذلك عن نشوء الحياة من العدم، بل قال بأنه يمكن نشوء الحياة وإن لم تكن هناك آثار الحياة ظاهريا. هذا ما قاله المسيح الموعود عليه السلام حسب قول صاحب السؤال، ولكن قوله هذا ليس صحيحا، لأني أذكر أنني كنت قد درست هذا الموضوع بدقة متناهية، وخطر ببالي هذا البحث المذكور في البراهين الأحمدية الذي يدور حول ظاهرة الوجود من العدم. كان الآريون يقولون بأن الوجود من العدم لا يمكن بحال من الأحوال، فقد جاء هذا البحث ضمنيا من بحوث أخرى فيما إذا كانت الروح والمادة أزلية أم لا. يقول الآريون بأن الله ليس قادرا على الخلق، بل إن قدرته على الخلق كمثل قدرة عالم بالكيمياء أو الصيدلي الذي يأخذ دواء من هنا ودواء من هناك ويجمعهما وبذلك يكون شيئا ثالثا. केमिस्ट की ताकत की तरह है कि यहाँ से एक दवाई पकड़ी, दूसरी वहाँ से पकड़ी, उनको मिलाया और एक तीसरी चीज बना दी। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कुरान करीम से साबित फरमाते थे। فأثبت المسيح الموعود من القرآن الكريم وهو الصحيح في الحقيقة، وقدم عدة دلائل على أنه ليس المراد من قوة الخلق عند الله أن يجمع بين شيئين ويكون شيئا ثالثا، بل هو قادر على أن يخلق من العدم. وبهذا الصدد ضرب حضرته مثل الضفادع التي لم تكن موجودة قبل نزول المطر، ثم نشأت من التراب ضفادع صغيرة فجأة بعد المطر. فقبل المطر بيوم كانت البركة خالية من الضفادع، ولكن عندما شاهدها بعد المطر وجد الضفادع تنق فيها. وبذلك استدل المسيح الموعود عليه السلام على هذا الموضوع كما يبدو، بالإضافة إلى أدلة أخرى كثيرة قدمها على نشوء الحياة من العدم فجأة. لقد قام العلماء ببحوث مضنية في هذا الصدد، وكانت في وقت من الأوقات فئة من العلماء يقولون بذلك. وهذا البحث يسمى في علم الحيوانات بهل يمكن نشوء الحياة فجأة من الطين والتراب أم لا، أو هل من الضروري أن تكون بذرة الحياة موجودة من قبل. كان بعض العلماء في ذلك الزمن يقولون، ويمكن أن تجدوا ذلك في الموسوعات اليوم أيضا، بأنه قد لا يكون في هذه الأيام عالم يعتقد بنشوء الحياة. ولكننا نتحدث عما كان قبل 100 عام، والفكرة التي ذكرها المسيح الموعود عليه السلام لم تكن مبنية على رأيه الشخصي ومطالعاته الشخصية، بل كان العلماء في ذلك العصر يتبنون الرأي نفسه. ثم كلما تقدمت العلوم والتجارب ثبت على وجه القطعية أنه حيثما أبيدت الحياة كليا لا يمكن أن تنشأ من تلقائها في أنابيب الاختبار هذه. بعد بيان ذلك قلت بأن بعض الأخطاء من هذا القبيل التي تتعلق بعلوم السائدة في زمن معين يمكن أن تحدث من أهل الله أيضا بسبب الضعف البشري ونتيجة عدم علمهم بالغيب، ولكنهم لا ينسبون هذا الأمر إلى الله تعالى قط، ولا يقولون بأن الله أخبرنا بها. فكنت أقدم هذا الأمر دليلا أمام الملحدين حين كنت أدرس في الكلية، وكنت أقول لهم: انظروا، يقول المسيح الموعود عليه السلام وغيره من أولياء الله شيئا يجب أن يفهم كما قالوا نتيجة العلم البشري السائد في ذلك الزمن. मजमून को मैं कॉलेज के ज़माने में जब दहरियों से बात किया करता था तो सबूत के तौर पर पेश किया करता था। فبدلا من أن نقول بأن ذلك القول كان خاطئا، يمكن أن نقول بأنه كان لابد أن يبدو للعيان كذلك حسب علم البشر السائد في ذلك الزمن، ولكن الأمر لم يكن كذلك. बशरी इल्म के नतीजे में वैसी समझ आनी चाहिए। गलती की बजाय यूँ कह सकते हैं कि उस ज़माने के बशरी इल्म के मुताबिक वैसी दिखाई देनी चाहिए, मगर वैसी नहीं थी।
मगर इल्हामात जो आपको हुए हैं, أما الإلهامات التي تلقاها المسيح الموعود عليه السلام أي ما نسبه إلى الله فلا يوجد فيه مثل هذا الشيء مطلقا. ثم كنت أوجه أنظارهم إلى القرآن الكريم وأقول لهم الكلام الذي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم حيث يقول له تعالى بأنه هو الذي أنزله وهو عالم الغيب لا يوجد فيه أدنى خطأ قط. ومن ناحية أخرى ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ما مفاده أنه مر بقوم يلقحون النخل، علما أن في بعض النخيل التي تملك مادة الذكور أيضا توجد فيها مادة التلقيح التي تسمى مادة منوية لتلك النخيل أو الأشجار الأخرى. فهناك بعض الأشجار هي أنثى ويلاحظ فيها شيء يشبه الرحم. यूट्रस किस्म की चीज होती है, शक्ल भी कुछ मिलती जुलती है। तो उस सुराही के ऊपर जब तक فما لم يتم تلقيحها لا تحمل الأشجار الأنثى، فكان الناس يعرفون بناء على تجاربهم بأنه لا بد من تلقيحها وإن كانوا لا يعرفون تفاصيل علمية لهذه العملية. उस ज़माने में लोग जानते थे कि ये करना पड़ता है, तो अरब ज़मींदार अपने दस्तूर के मुताबिक ये कर रहे थे। तो فكان بعض الناس يلقحون النخل بهذه الطريقة، فمر بهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال لو لم تفعلوا لصلح، فخرج شيصا فمر بهم فقال ما لنخلكم؟ قالوا قلت كذا وكذا، قال أنتم أعلم بأمر دنياكم. उस पर जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकवा किया गया तो आपने फरमाया कि मैं जिन उमूर पर रसूल बनाया गया हूँ उनमें कोई गलती नहीं है, मगर ये तुम्हारी जिम्मेदारी की बातें हैं। أي فيما يتعلق بمهمتي التي كلفت بها كرسول فلا مجال للخطأ فيها، أما الأمور الدنيوية فأنتم أدرى بها. وكنت أوضح لهم أيضا ضمنيا أن القرآن الكريم علم العلماء كلها، وعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم أساليب الزراعة أيضا تارة بصورة ضمنية وتارة أخرى بصورة مباشرة. فعندما قال بأن النساء بمنزلة المزرعة علمنا إلى جانب ذلك بعض المبادئ للزراعة، ثم ضرب مثل المؤمن بالنبات، علما أن هناك أمورا أخرى كثيرة تتعلق بالنبات، ولو أمعنا النظر في ذلك فسنرى أن هناك أمورا وعلوما كثيرة في ذلك أيضا تتعلق بالزراعة. ومع ذلك كله إن تصرف النبي صلى الله عليه وسلم المذكور آنفا لا يخالف قدرته العلمية ولا يحط من شأنه صلى الله عليه وسلم على الإطلاق، بل يتبين من ذلك أنه كان بشرا ولم يكن عالما بالغيب، ومع أنه قد فتحت عليه كنوز العلوم في ذلك الزمن، لكنه لكونه بشرا لم يعلم هذا الشيء البسيط الموجود في ذلك الزمن وقد أقر بذلك. आम इल्म के मुताबिक ये इल्म नहीं और इकरार करता है कि पोलन का उसके सुराही को क्या कहते हैं, ओवरी नहीं, वो तो ओवरी तो है मगर هنا شرح حضرته كلمة إنجليزية تقابل التلقيح بالعربية، وذلك فيما يتعلق بالنباتات، وقال على أي حال يتم التلقيح بهذه الطريقة، وما لم تلقى مادة ذكرية على النخيل الأنثى لا تحمل. वो जो सुराही है जनाना सुराही खजूर के अंदर, उसके ऊपर अगर ये मर्दाना मादा ना गिराया जाए तो वो नहीं फर्टाइल नहीं हो सकता। ये बात थी, तो इससे लाइल्मी बज़ाहिर ولكن عدم العلم بذلك لا يحط من شأن النبوة شيئا، بل هذا يشكل دليلا قويا على نبوته صلى الله عليه وسلم، كما يقول الله تعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم، أي اختاره رسولا من الأميين ثم جعله معلما للعالم كله. فهذا انقلاب محير للعقول حدث في شخصه، أو قولوا إن شئتم بأنه انقلب كل شيء رأسا على عقب، وهذا يدل على صدقه صلى الله عليه وسلم، ويدل أيضا على أن عظمة النبوة كلها تكمن في العلاقة بالله تعالى، وأن العلم الحقيقي ينال من عند الله، ومثل ذلك كمثل الموضوع الذي نراه في زمن آدم، إذ لم يعلم آدم عليه السلام ما لم يعلمه الله.
गुस्ताखी पर मुंतज हो सकता है। هذه مواضيع دقيقة لو خضتم فيها لكان من الممكن أن ينتهي الخوض فيها إلى سوء الأدب أو إلى تكون التكتلات والأحزاب المختلفة في إطار الجماعة، غير أنني مضطر إلى ذكرها لأن من واجبي أن أرشدكم حسب علم الذي أعطاني الله تعالى إلى بعض السبل الدقيقة. ولكن لو بدأ عامة الناس بالبحث في مواضيع مثل هل أخطأ المسيح الموعود عليه السلام في كذا، أو هل فعل النبي صلى الله عليه وسلم كذا وكذا أم لا، لهاجت من ناحية نزعة الوهابية ونزعة البريلوية من ناحية أخرى. لماذا لا تتعلمون دروسا من أحداث مؤلمة من تاريخ الإسلام إذ أثيرت بحوث مثل هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الغيب أم لا؟ وبالتالي ظهرت للعيان فرق مخيفة واصطدموا مع بعضهم بعضا إلى درجة لم يخرج الإسلام من ويلاتها إلى يومنا هذا. قد أسيء إلى النبي صلى الله عليه وسلم بسبب تعنت المتخاصمين فيما بينهم. فمثلا عندما قدم البريلويون الذين يعتقدون أنه صلى الله عليه وسلم كان يعلم الغيب كما يعتقد الشيعة عن أئمتهم بعلمهم الغيب بعض المقتبسات، ثم بلغوا فيها خاصمهم آخرون ظنا منهم أن ذلك يخالف التوحيد، إذن جدالهم كان في بدايته حربا من أجل التوحيد. لذا لا يجوز الهجوم على السلف الصالح، ولا يمكن القول بأنهم شنوا حروبا بسبب الأنانية، بل الحق أنهم كانوا أناسا مخلصين وصلحاء جدا، فكانوا يظنون أنه هجوم على التوحيد، لأنه لا يجوز أن يشرك محمد رسول الله أو نبي آخر في وحدانية الله قط، لأن ذلك يتنافى مع الهدف الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما مر هذا الزمن وحل محل العلماء الأتقياء مشايخ متعنتون كانوا يزعمون أنهم آلهة بأنفسهم لم يتحملوا قط أن يفوز الفريق الثاني بحال من الأحوال، ثم تقدموا في سوء الأدب إلى درجة كبيرة. في الكتب المنشورة في باكستان أقوال غلوا فيها الوهابيون وديوبنديون غلوا باسم التوحيد حتى أثاروا بحوثا بما فيها. هل كان علم الشيطان أكثر من النبي صلى الله عليه وسلم؟ والعياذ بالله. ويقول البعض الآخر الكلام نفسه بذكر بعض الحيوانات الأخرى. عندما يقرأ المرء هذه العبارات يقشعر بدنه ويحتار حيرة ويتساءل كيف يخطر ببالهم مثل هذه الأشياء الخبيثة بحق النبي صلى الله عليه وسلم. فالأمور التي لها علاقة بمطالب دقيقة فإن إدخالها في بحوث يومية واعتبارها بحوثا علمية أمر خطير جدا ويخالف التقوى والأدب أيضا. أنا أقول للناس عادة إذا وجد عيب في والديكم على سبيل الافتراض فهل يناقش الأولاد عيوبهم مع الآخرين؟ وهل يبحثون بوجه خاص هل يوجد هذا العيب فيهم أم لا؟ لا أقصد من ذلك أنه يمكن أن يوجد عيب في المسيح الموعود أو النبي صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله. الأنبياء يكونون أبرياء من العيوب حتما، غير أنه تكون بعض مظاهر البشرية فيهم تلك التي تدل على كونهم أولي الألباب بأنهم صاروا أولي الألباب بعد تلقي العلم من الله تعالى. أما الآباء فليس مستحيلا أن تكون فيهم بعض العيوب، فهل يبحث الأولاد فيما إذا كان في آبائنا هذه العيوب أم لا؟ هذا يعتبر سوء أدب، لذلك لا يذكر الناس هذه الأمور قط. فعلى غرار ذلك يجب ألا تتدخلوا في مثل هذه الأمور ولا تناقشوها فيما بينكم. أما إذا أردتم أن تسألوا عن شيء فاكتبوا إلى الخليفة بعد الدعاء والاستغفار خائفين خاشعين فسيرشدكم إلى الصواب. ولكن إذا اتخذت هذه الأمور مأخذ مواضيع شيقة للنقاش فسوف تطل برأسها في الأحمدية أيضا الخلافات التي فرقت الإسلام فرقا مختلفة وستؤدي إلى أضرار فادحة. هناك سؤال آخر وقد اضطر حضرته للبحث عن السؤال والمادة المتعلقة به، فقال السكرتير الخاص بأنه يجب أن تضع الأسئلة والمقتبسات والمواد المتعلقة بها معا حتى لا يضيع الوقت في البحث والتحري. अहमदुल क़य्यूम साहिबा सवाल करती हैं
ثم قال: تقول السيدة أمة القيوم: لقد شرحتم بعض الأمور المتعلقة بسيدنا يحيى عليه السلام، وقد خطر ببالي سؤال بهذا الصدد أرجو أن ترد عليه. والسؤال هو: لقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم عيسى ويحيى عليهما السلام معا في ليلة المعراج، ما السر في ذلك؟ أقول: ليس هناك من سر ولا أمر خفي، بل الأمر واضح تماما. إن كليهما كان رسولا لزمن محدد، وقد مرت عليهما ظروف متشابهة، وكانا متساويين في الدرجة من عدة نواحٍ، وقد تكون هناك فروق دقيقة في مرتبتهما، فالله بها عليم. ولكن مرت عليهما ظروف مماثلة على أي حال، أي جاءوا إلى الدنيا ببعض المماثلات فيما بينهما تلك التي وهبهم الله تعالى، لذا إن رؤيتهما معا كان هو الأنسب، وهكذا كان من المفروض أن يكون. وبناء على تلك المماثلات خطر ببالي بداية أنه من الممكن ألا يكون يحيى عليه السلام قد قتل، مع أن رأيي هو أن النبي يمكن أن يقتل. ولكن لماذا خطر ذلك ببالي؟ كان هذا هو السبب وراء ذلك، وسأبين لكم كم تشبه ظروفهما وسوانحهما بعضها بعضا. और हालात मिलते जुलते मालूम होता होंगे। चुनाचे फरमाया या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वतिन व आतैनाहुल हुक्म सबिया। يقول الله تعالى عن يحيى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. की हालत ही में हुक्म से नवाजा था। और फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक फरमाया। ويقول عن عيسى عليه السلام أيضا بأنه أعطي الكلام في الصغر، وعندما أشارت إليه مريم في صغره قائلة بأن يسألوه فقال: उन्होंने कहा قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا। إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. إذن فقد أكرم الله تعالى كليهما بالرسالة في الصغر بواسطة الرؤيا الصالحة، مع أنهما ما كانا نبيين بشريعة جديدة، ولكن يبدو أنهما كانا على علم بسبب الرؤى الصالحة، وأن الله كان قد أخبرهما أنهما يعدان لمنصب جليل الشأن. ثم قال تعالى: وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا، أي قد خلقه الله تعالى بقلب رقيق حليم، وكان دمث الأخلاق جدا. आला नरम अखलाक का मालिक था। व ज़कातन, ज़कातन बाज़ दफ़ा وزكاة من معاني الزكاة أداؤها أيضا، ولها عدة معان أخرى أيضا، منها أنه كان يؤدي الزكاة حتى صار زكاة متجسدة. وثابت عن يحيى عليه السلام أن الجماعة التي شكلها كانت تشبه الجماعة التي كونها المسيح الموعود عليه السلام. अपने आप को खुद डिस्पोजेस कर दिया करते थे, इतनी ज़कात देते थे कि किसी चीज़ وقوامها الفقراء والمساكين من الناس، وكان يدفع الزكاة بكثرة حتى إنه لم يعد يملك شيئا، وكل ما كان يبقى لديه من المال كان يعتبره ملكا عاما للمجتمع. إذن فالفكرة وراء الزكاة هي أن تدفع الزكاة حتى يتساوى الجميع، أي أنه كان زكاة متجسدة. ثم قال عن عيسى عليه السلام: وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. والآن يمكن أن تفكروا هل هو حي أم لا؟ لقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم كليهما، أي عيسى ويحيى، في السماء، فهل كانا يؤديان الزكاة بعضهما لبعض؟ ما هذه الزكاة؟ هل هما حيان أم لا؟ يعتقد عن يحيى عليه السلام أنه إما مات أو قتل، فأحدهما ثبت قتله بصورة قاطعة حسب اعتقادهم، أما حسب اعتقادي فهناك إمكانية بأنه بقي على قيد الحياة بعد ذلك. هذا الموضوع يجب أن يبحث فيه. وأما الثاني فيقولون عنه بأنه حي.
على أي حال لقد سقطت الزكاة عن يحيى عليه السلام حسب اعتقادكم لأنه قتل كما تحسبون، ولم تسقط عن عيسى عليه السلام فهو يدفع الزكاة ليحيى عليه السلام في السماء. فما أغربه من كلام أن الذي هو زكاة متجسدة بنفسه يأخذها من غيره. إذن ما معنى الزكاة هناك أصلا؟ إن هؤلاء الناس لا يفكرون في هذا الموضوع، ولكني ذكرته لكم لإثبات المماثلة بينهما، وقد دخلنا في هذا البحث عرضا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. لقد ذكر القرآن الكريم يحيى عليه السلام دائما بأسلوب أنه ذكره بصيغة الغائب، والمعلوم أن الكلام كلام الله تعالى. أما عيسى عليه السلام فيتكلم بنفسه وينسب ذلك الكلام إلى نفسه، مع أن كلامه أيضا جاء من الله تعالى. खुद बोलकर वही बातें अपनी तरफ मंसूब कर रहे हैं, मगर आई तो खुदा की तरफ से ही हैं। वहां फरमाया बर्रम बिवालिदैहि वलम यकुन जब्बारन असिया, कि वो अपने أي كان يعاملهما معاملة حسنة، وما كان يعاملهما بشدة أو قسوة، وما كان يعصي لهما أمرا، وما كان يرتكب ذنبا. كذلك يقول عن عيسى عليه السلام وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. गुनाहगार नहीं था उनका। हजरत ईसा के मुतालिक फरमाया वह बर्रम बिवालिदती, मैं अपनी वालिदा के लिए बर हूं। अब देखिए वही लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, और मुझे अल्लाह ताला ने जब्बार नहीं बनाया। انظروا كيف تشبه هذه الكلمات التي جاءت بحق يحيى، أي لم يجعلني قاسيا ولا شقيا لأعصي أمر والدتي. هناك مماثلة كبيرة بين ما جاء بحق كليهما، ثم يقول الله عن يحيى حيث يذكر المماثلة وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا، وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. उस दिन भी उस पर सलाम था, हो या है दोनों माने बन जाते हैं। और यौम यमूतो, और जिस दिन वो मरेगा उस दिन भी उस पर सलाम। वह यौम युबअस हय्या, और जिस दिन वो जिंदा करके उठाया जाएगा उस दिन भी उस पर सलाम। हज़रत ईसा ثم يقول القرآن الكريم على لسان عيسى عليه السلام والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ويوم أبعث حيا, और उस दिन भी जब मैं जिंदा करके उठाया जाऊंगा। कितनी मुशाबहतें हैं, هناك مماثلات كثيرة حتى وردت عنهما بالكلمات نفسها. والسؤال الآن هو: نحن نستدل على موت عيسى عليه السلام ونقول بأن الله تعالى يقول بلسانه أموت، وهذا يعني أنه لم يقتل بل عصم من القتل ثم مات فيما بعد موتا طبيعيا. لقد ذكر القرآن الكريم معنيين فقط لخلأ من هذا العالم، وهما أفإن مات أو قتل، أي ذكر الموت منفصلا عن القتل. إذن فقد جاء بلسان عيسى عليه السلام أموت، ثم ورد عن يحيى أيضا كلمة الموت نفسها. فلا شك أن في ذلك حكمة، وإلا كان الله قادرا على أن يقول بأنه قتل، أي كان ممكنا القول يوم أقتل. هذه أدلة قوية دفعتني إلى مزيد من البحث، فهذه ليست بأمور صبيانية ولا بأفكار عابرة. لذا فما دام هذا الكلام للمسيح موعود عليه السلام موجودا وسيبقى موجودا إلى الأبد، حيث قال أنه لا يثبت قتل نبي من الأنبياء بصورة قاطعة، بينما يوجد في الوقت نفسه أنبياء قتلوا. فتظل هذه الآيات تحثنا على البحث والتحقيق، وسنظل نبحث فيها. ولكن ما يتوهمه بعض الناس أن ذلك يبطل استدلال المسيح الموعود عليه السلام، فهذا غير صحيح قطعا. فلو ثبت أن يحيى عليه السلام لم يقتل، فسيثبت إلى جانب ذلك أن السيد أحمد
البريلوي أيضا لم يقتل، هذا ما أنا موقن به. وإذا ثبت أن يحيى عليه السلام قتل فسيثبت من ذلك أن السيد أحمد قتل أيضا. وأما إذا ثبت أن حالات كليهما مشكوك فيها والله وحده أعلم بما جرى، فهذا يعني أن موقف المسيح الموعود عليه السلام قائم ثابت بكل قوة. لذا لو وقعتم في أوهام وظننتم أن بحثا ما قد يسفر عن نتيجة تخالف أهداف المسيح عليه السلام ووضعتم العراقيل في سبيله خشية منكم، فإن هذا ليس إلا زعمكم فقط، وهو غير صحيح تماما. إذ من المستحيل تماما أن يصطدم بحث يتحرى الحق والصدق مع أهداف المسيح الموعود ويتنافى معه. और अगला एक सवाल हमारे والسؤال التالي هو من السيد ميرزا مشتاق أحمد ناصر، وهو أيضا يملك ذوقا علميا جيدا. يسأل: ما المراد من حياة الشهداء وما كيفيتها؟ أي بأي معنى هم أحياء؟ ثم يقول: أرجو أن تفهمون ذلك. أقول: كيف أستطيع أن أفهمكم ذلك بينما يقول الله تعالى بنفسه: أحياء ولكن لا تشعرون؟ فالأمر الذي قال عنه القرآن الكريم بأنكم لا تشعرون به أن لي أن أهب لكم الشعور به. لذا لابد من التسليم بأنهم أحياء ولكننا لا نعلم كيفية حياتهم. दूसरी बात उन्होंने ये फरमाई है कि हज़रत शाह वलीउल्लाह लिखते हैं कि रूहानी जिस्म जो अता होता है वो नस्मा कहलाता है। السؤال الآخر الذي طرحه هو أن السيد شاه ولي الله يقول بأن الجسم الروحاني الذي يعطاه المرء يسمى نسمة، ويبقى في الملأ الأعلى الذين يسبحون الله تعالى. بعد هذا البيان يسأل الأخ: هل هذا المقام هو قبل الجنة؟ أقول: يجب أن يعود إلى النص ويقرأه من مظانه حيث ذكر المؤلف النسمة ليعلم حقيقة الأمر. एक हमारे मुस्तफा साबित साहब हैं, माशाअल्लाह इल्म दोस्त आदमी, बड़े मुखलिस, लेकिन सवाल उनकी खास هناك سؤال آخر من السيد مصطفى ثابت، वो ये कहते हैं وهو ذو مستوى علمي رفيع بفضل الله، وقد جاءت الرسالة بالإنجليزية، لذا أظن أن الأخ الذي يترجم الدرس إلى الإنجليزية سوف يقرأ رسالته بنصها وسيسمعها السيد مصطفى ثابت. لقد علق السيد مصطفى على ما قلت من قبل بأنه يجب البحث والتحقيق في الآثار الموجودة في مصر. ليعلم إلى أي اتجاه تتجه البنايات التي بناها موسى كما جاء في القرآن الكريم، وهل كانت القبلة إلى جهة أورشليم أم إلى اتجاه مكة، أو هل المراد من قبلة أن تكون البنايات متقابلة أي يتجه بعضها إلى بعض. يقول السيد مصطفى بأنه يرى أنه إذا كانت البنايات قبلة فلا بد أن تكون متجهة إلى مكة وليس إلى أورشليم، ولا بد أن يكون موسى عليه السلام قد أمر ليجعل اتجاهها إلى مكة. وأدلته على ذلك هي أنه لم تكن حينذاك لأورشليم أهمية دينية. أقول: لماذا استقبل النبي صلى الله عليه وسلم أورشليم؟ ولماذا سمح له الله تعالى أن يتخذها قبلة لبعض الوقت مقابل مكة التي كانت أهميتها باتت واضحة جلية؟ यरूशलेम की तरफ मुंह करने की कुछ ऐसा इजाजत दी, और दूसरे ये कि यरूशलेम की मजहबी अहमियत जाहिर हो या ना हो। ثانيا، سواء أكانت لأورشليم أهمية أم لا، أرى أن القبلة لا تكون إلى بناية ظاهرية بل هي تمثل علامة الوحدة، وكان الله يعلم سلفا أية مدينة سيجعلها مركزا. من المعلوم أن الله تعالى حدد أورشليم أو منطقة فلسطين قبلة لبني إسرائيل الذين كانوا في زمن موسى وما قبله، ولا تزال كذلك. فحين يأمر الله تعالى باستقبال قبلة يكون في علم الله، ويكون قد شرح لنبيه أنه يجب أن تستقبلوا جهة واحدة عند العبادة،
لكي تنشأ فيكم الوحدة القومية، मक्का नहीं हो सकता मेरे ولكن تلك القبلة لا يمكن أن تكون مكة حسب رأيي. यरूशलेम में कोई ऐसा دليله الثاني هو أنه لم يكن في أورشليم هيكل يستقبل عند العبادة. يرى السائل हजरत सुलेमान ने أنه قد أمر العبادة إلى هذا الاتجاه بعدما بنى سليمان الهيكل. أقول عندما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي مستقبلا أورشليم لم يكن فيها أي هيكل، بل كان قد هدم ولم تبق منه إلا الآثار فقط التي صارت مكبا للنفايات. पूरा करकट फेंका जाता था गंदगी فهل كان النبي صلى الله عليه وسلم يستقبلها واضعا هذا الهيكل في الاعتبار والعياذ بالله؟ टेंपल को मद्देनजर रख के لا ثم لا. हरगिज नहीं हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये كان مسلك النبي صلى الله عليه وسلم أنه ما لم ينزل الله नई शरी अहकाम تعالى أحكاما شرعية جديدة فستبقى أحكام الشريعة السابقة سارية المفعول. لم يكن هناك أي فراغ زمني في العمل، فنظرا إلى هذا المبدأ اعتبرت أورشليم هي القبلة الأولى. إذن من الثابت من سنة النبي صلى الله عليه وسلم أن مكة لم تكن القبلة الأولى بل كانت أورشليم، ولم يؤمر قوم باستقبال مكة للعبادة رغم الحج إليها. هذا يعني أنه إذا كانت مكة هي القبلة الأولى عند النبي صلى الله عليه وسلم لاستقبلها عند الصلاة منذ البداية من دون أن يستقبل أورشليم. हुजूर के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक किबला अव्वल मक्का था, तो आप मक्के की तरफ ही मुंह करके नमाज पढ़ते, ना कि यरूशलेम की तरफ मुंह करके। फिर टेंपल ऑफ सोलोमन मूसा के कई सौ साल बाद बनाया गया। والمعلوم أيضا أن هيكل سليمان بني بعد مئات السنين بعد موسى، لذا لا علاقة لهيكل سليمان بالموضوع، ولم يعبد الهيكل بل بني الهيكل حيث كان المركز، وكان من المفروض أن يبنى في المركز على أي حال. فالأولوية هي للمنطقة التي أراد الله أن تكون مركزا لليهود والإسرائيليين، والمعلوم أن البنايات المركزية تبنى في المركز. फिर फरमाते हैं इसके मुकाबल उस वक्त ثم يقول السيد مصطفى كان الناس يذهبون إلى مكة للحج، أي يقول بأن الحج في زمن موسى كان إلى مكة وذلك قبل أن يبنى الهيكل. أفلم يكن الحج إلى مكة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذا سؤال غريب. فإذا كان الحج إلى مكة دليلا قاطعا على كونها قبلة، فمن الممكن أنه كان يحج إليها في زمن موسى عليه السلام أيضا، غير أنه من المعلوم أنه كان يحج إليها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم بكثرة، ومع ذلك كان صلى الله عليه وسلم يستقبل مكانا آخر. ألم يعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن الناس يحجون إلى مكة، فلماذا يتجه إلى فلسطين؟ أما القول بأن طريق الحج الذي وضعه إبراهيم تمسك به أولاده أيضا، فأقول في الجواب بأن النبي صلى الله عليه وسلم اعتبر فلسطين هي القبلة الأولى وليس منطقة أخرى. ومع أنه صلى الله عليه وسلم كان مضطربا لتكون مكة هي القبلة، لدرجة يقول الله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء، أي نرى كيف تقلب الجوانب متضرعا وتتقلب في السجود وتدعو بكسر أن تكون مكة هي القبلة، فإن رأيك وكلامك صحيح، لذا نحددها قبلة الآن. هذا ما كشف على النبي صلى الله عليه وسلم للمرة الأولى، ولم يكشف على موسى، لذا يجب أن يفهم ذلك جيدا. ثم يقول السيد مصطفى: إن حمى موسى كان من أولاد إبراهيم الذي أبقى تقاليد الحج قائمة. أقول هذه قياسات كلها ولا يعلمها أحد على وجه الدقة، لأنه ليس مذكورا أن شعيب حمى موسى كان يذهب للحج، ويبدو أن السائل استنبط من 8 حجج كما ورد في القرآن الكريم. 8 حجج، فعندما حدد شعيب عليه السلام مدة 8 سنوات وضع شرطا قائلا 8 حجج.
لقد ورد في القرآن الكريم 8 حجج. هذا ما يقصده السائل ويشير إلى 8 حجج المذكورة هنا. لقد بين شعيب عليه السلام 8 حجج، والإثبات من ذلك أن المراد من ذلك هو الحج الاصطلاحي 8 مرات على 8 سنوات. فهذا تأويل بعيد عن الفهم جدا ولا تؤيده اللغة العربية. ثابت من البحث والتدقيق في اللغة أن مصدره هو حجج، ومنه استمدت كلمة حجة، وتفيد سنة بشكل عام. ومن معاني حج القصد والنية أيضا. حج أي عزم وأراد، ومنها العام والسنة أيضا. और साल भी इसमें पाया जाता है। बस इन दोनों मानों की तरकीब से ये فباجتماع هذين المعنيين راج في الدين اصطلاح الحج، ولكن أداء الحج ليس معناه الأول، فقد ذكر عملية عقد العزم والتوجه إلى السفر بعقد الإرادة بكلمة الحج. उसको हज के तौर पर पेश फरमाया। गोया के जो रूट के अंदर दो माने هذا المصدر يشمل كلا المعنيين، لذا راجت كلمة الحج كمصطلح إسلامي، مع أن ذلك لم يخطر ببال شعيب قط. हज का जो जिक्र हजरत शुएब के माने वो साल के मानों में आता है। إذن فالحج المذكور في قصة شعيب إنما هو بمعنى السنة. من بلاغة القرآن الكريم وفصاحته أنه يذكر مصطلحا راج في زمن معين ليشير إلى ذلك الوقت والزمن المعين، كقوله الذي ببكة، مع أن المصطلح الراج في الزمن الحالي هو مكة، وقد ذكره القرآن الكريم أيضا مكة، ولكنه ذكر بكة ليشير إلى أنه حينما بني هذا البيت العتيق ما كان الناس يسمونه مكة، بل كانوا يسمونه بكة. فهذه إشارات ضمنية تلقي الضوء على جوانب مختلفة من التاريخ. إذن فقد استخدم شعيب كلمة حج بمعنى السنة، وهذا كان رائجا في العرب إلى زمن النبي صلى الله عليه وسلم وفيما بعد أيضا، ويبدو أن هذه الكلمة كانت مستخدمة في بعض القبائل بوجه خاص. فيتبين من كلام شعيب أن كلمة الحج كانت تستخدم في زمنه لبيان السنة، لذلك فقد استخدم شعيب عليه السلام أيضا كلمة الحج بمعنى السنة. فكيف يستدل من ذلك أن الإشارة في ذلك التعبير كانت إلى الحج بالمعنى الاصطلاحي؟ ولأن الإشارة كانت إلى الحج، ولذا فهم موسى أنه يجب استقبال مكة. ولكن إذا فهم موسى الأمر فلماذا غير القبلة في وسط الطريق؟ لأنها كانت قبلة دائما للحج، وعندما بني هيكل سليمان تغيرت القبلة. ولكن لماذا تغيرت؟ لأنه إذا كانت هي القبلة دائما وكانت الأولى والأخيرة فلا دليل على إلغائها في فترة بينهما ولا سبب لهذا الاستدلال. فاستنتج السيد مصطفى أن الأمور المذكورة على توحي بأن مكة كانت تستقبل عند العبادة في البداية، ولكنني أستنتج من الأمور المذكورة على أن مكة لم تحدد قبلة للعبادة قبل زمن النبي صلى الله عليه وسلم قط، غير أنها كانت مركزا للحج دائما. कभी भी मक्का इबादत की सिमत मुकर्रर नहीं हुआ, हज के लिए हमेशा से मुकर्रर था, मगर किसी मजहब से कतन इब्राहिमी मजहब हो या दूसरे इशारतन भी ये बात, ولكن لا يثبت في أي دين سواء أكان دين إبراهيم أم غيره إشارة ولا تلميحا أن مكة جعلت قبلة. القبلة الأولى المذكورة التي أمر باستقبالها عند الصلاة هي فلسطين، وهي التي ذكرت كقبلة أولى لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى مستقبلا إياها. ईसाइयों में ये रिवाज है कि नहीं, यहूद में मेरे इल्म में तो नहीं है, मगर क्योंकि खुदा। وهل توجد هذه العادة عند النصارى؟ على أي حال لا توجد هذه العادة عند اليهود حسب علمي، ولكن لأن الله تعالى ذكر أهمية فلسطين وقدمها كمركز لليهود وكأرض مقدسة، فكان لابد للنبي صلى الله عليه وسلم أن يتجه إلى جهة من الجهات فاختارها. أما أمر اتخاذ مكة
قبلة فقد نزل على النبي صلى الله عليه وسلم. ولو كان هذا الأمر ساري المفعول من قبل كان مستحيلا تماما أن يقضي النبي صلى الله عليه وسلم كل هذا الوقت رغم حبه البالغ لمكة في حالة الاضطراب الشديد الذي لاحظه الله تعالى أيضا. إذن لم يكن واضحا على النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا كانت هذه هي القبلة منذ البداية فأن له أن يغير اتجاهها. فأقول للسيد مصطفى ثابت أشكرك على الأدلة التي سقتها، فهي تؤيد موقفي لا استنتاجك. फिर कहते हैं मुज़ज्जा बाला बातें तो बताती हैं इसके बाद ثم يقول بعد ذكر تلك الأدلة أن أورشليم جعلت قبلة لليهود للمرة الأولى بعد نفيهم من بابل للمرة الأولى أو الثانية بينما دمر الهيكل بعد تحذير من عيسى. إن كلمة أو في كلامه تدل على أنه يشك في الموضوع. إن لموضوع القبلة علاقة مع الهجرة أيضا وقد ربطه القرآن الكريم بها، ويكون المراد من ذلك أن الجهة التي قدر لكم الذهاب إليها يجب أن تتجهوا إليها وركزوا عليها ولا تنسوها. और कुरान करीम ने इसी ताल्लुक में इस मजमून को बांधा हुआ। असल में मुराद ये होती है कि जिस तरफ तुम लोगों को जाना मुकद्दर है उस तरफ ولكن لا علاقة لتلك الجهة بالعبادة. فيقول القرآن الكريم مع بيانه كل هذا الموضوع فأينما تولوا فثم وجه الله، أي اعلموا أنه لا علاقة للعبادة باستقبال مكة بحد ذاته، بل أينما تولوا فثم وجه الله. أينما تولوا فثم وجه الله है। याद रखना मक्के की तरफ मुंह करने से इबादत का बजात أي يمكنكم أن تجذبوا انتباه الله تعالى. ثم वजह अल्लाह है, वहीं अल्लाह का मुंह पाओगे, यानी अल्लाह की तवज्जो अपनी तरफ खींचने की के काबिल हो सकते हो। इसके साथ जो दलाइल दूसरे हैं वो कहाँ हैं? هناك آيات قرآنية أخرى أيضا في هذا الباب، ولكن أريد أن أبين أدلته كلها. أولا هنا سأل حضرته السكرتير الخاص أين أدلته الأخرى، فقال هناك موضوع آخر قد أثاره السائل سوف أتناوله فيما بعد، وسأقرأ أولا الآيات التي تتحدث عن القبلة. يقول الله تعالى قبلة का जिक्र है فلنولينك قبلة ترضاها, जिस किबले को तू चाहता है فلنولينك قبلة ترضاها، أي القبلة التي تحبها. فبسبب حب النبي الطبيعي الذي كان يكنه لأول بيت لله قد حددت الكعبة قبلة لأول مرة. فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. هذا هو الأمر الأول الذي صدر في التاريخ بهذا الصدد، ولم يكن هناك أمر من قبل. وهذا يعني أيضا أنك ستخرج من مكة، فولي وجهك شطر المسجد الحرام، ففي ذلك تكمن النبوة أيضا. أما السؤال هل هذه الآية مدنية أم مكية فلا علاقة له بالموضوع، لأنه ما لم تتم العودة من الهجرة فستبقى هذه الآية نبوءة فقط. النبوءة فيها أننا رادوك سواء أذكر ذلك من قبل أم فيما بعد، غير أنها نبوءة بالعودة على أي حال. وفيما يتعلق بالجهات فتقول سورة البقرة أيضا जहाँ तक सिमतों का ताल्लुक है, यही सूरह अल-बकरा कहती है वलिल्लाहिल मशरिक़ वल मग़रिब, मशरिक़ और मग़रिब तो अल्लाह ही के हैं दोनों। फ़अैनमा तवल्लू फ़थम्म वजहुल्लाह। المراد من ذلك أن الإسلام سينتشر لا محالة وستبقى القبلة هي، ولكن التصويب إليها 100% ظاهريا لن يكون ممكنا. لقد حاولنا التصويب بواسطة البوصلات الدقيقة جدا، ولكن القضية أدق من ذلك أيضا. فإن كنتم بعيدين عن مكة وتغيرت جهتكم حتى 10 معشار درجة واحدة أو أقل سوف تفوت الكعبة وتصل الصلاة إلى مكان آخر تماما. एक डिग्री का सेकंड नहीं बल्कि सेकंड के भी 100 हिस्सा इधर मुंह कर ले जरा सा, तो वो खाना काबा मिस होकर किसी और तरफ जाके नमाज से पहुंच जाएगी। तो वासिع अलीम का मतलब है ومعنى واسع عليم أن الله يعلم أن الإسلام سوف ينتشر حتما، فلا تتوهموا أنكم قد
تخطئون الهدف، أي تصويب الجهة رغم المحاولات المضنية، بل ليس عليكم إلا أن تسعوا جاهدين بكل ما في وسعكم. هذا هو أمر الله، والمراد من ذلك أنه حيثما توجهتم فثم وجه الله تعالى. عندما سافرت إلى إسبانيا وفحصت اتجاه المساجد بأدوات حديثة، وجدت أن اتجاهاتها كانت منحرفة يمينا ويسارا عن جهة الكعبة ولو قليلا. لا شك أن الذين بنوا هذه المساجد كانوا صلحاء كبارا، وقد أخذوا أقصى حيطة بالاعتبار عند بنائهم إياها، ومع ذلك أخطأوا في تعيين الاتجاه الصحيح. والحق أن العلوم في ذلك العصر كانت قد بلغت هذا الحد فقط، وما كان في وسعهم أكثر من ذلك. فالله تعالى هنا يزيل الشك ويقول: لا داعي للقلق، بل عليكم أن تسعوا جاهدين بالتقوى، وإن أخطأتم في إصابة الهدف تماما فلا بأس، فالله تعالى يعلم بنياتكم. فأينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. وقد جاء أيضا في سورة البقرة: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. لقد قلت من قبل بأن الهجرة تتضمن العودة، وقد ذكر هذا الموضوع في الآية 149، فاستنتجت ذلك بناء على ما ورد في الآية: أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. لقد وعد موسى بأرض لها علاقة بالوعد الذي بسببه ما كان موسى لينقذ قومه من عذاب فرعون فقط، بل كان سيوصلهم إلى أرض الميعاد، ولولا هذا الوعد لما كانت هناك حاجة لتحمل كل هذه المعاناة، بل كان من الممكن أن يكسروا عصا ترحالهم حيثما وجدوا موطئ قدم. ولكنهم ظلوا يتجولون دائما حول هذه الأراضي، وظلت الأرض المقدسة هي القبلة. فالقول بأن الأرض المقدسة لم تكن نصب عينيه عند الهجرة ليس صحيحا. ये कहना कि अर्ज़ मुक़द्दस आपके पेश नज़र ही नहीं थी हिजरत में, ये दुरुस्त नहीं है। लेन ولنرى الآن ما يقوله صاحب قاموس لين عن كلمة حج، حجة أو حجة، كلتاهما صحيح عنده. لقد فحصنا في لين وقد جاء فيه حج قصد، حج يحج حجا أي قصد، أي المعنى الحقيقي والأصلي هو العزم والإرادة. هجة is also a year. अरब कहते हैं अक़मतो इंदहु हिजतन, यानी मैं उसके पास يقول العرب أقمت عنده حجة أي سنة. إذن عندما يستخدمون هذه الكلمة لا يكون في أي زاوية من زوايا ذهنهم أن المراد منه هو الحج بالمعنى الاصطلاحي. ويقول العرب أيضا 3 حجج كوامل، أي 3 سنوات كاملة. إذن فإن كلمة حجج تتضمن هذا المعنى حتما. तो हिजज में ये माना पाया जाता है। एक इस्तेंबात उन्होंने सिनीन से लिया है, वो कहाँ है? अच्छा, कहते हैं आपने जो ये इस्तेंबात किया है कि हजरत मूसा अलैहि هناك استنباط آخر استنبطه السائل من كلمة سنين، وقال إن استنباط كأن موسى مكث هناك 8 سنوات أو 10 لا يبدو صحيحا، لأن القرآن الكريم استخدم كلمة سنين ولم يقل بضع سنين. ونظرا إلى ترك القرآن الكريم كلمة بضع، يمكن أن تكون هذه المدة أطول من ذلك، فكيف يمكن أن يكون هذا الاستنباط صحيحا؟ أقول إن هذا أيضا يدل على سوء فهمه. كلمة السنين تطلق على جمع أعوام غير محددة، ولكن عندما تذكر أعوام محددة فلا حاجة لذكر بضع أصلا. حين يذكر أن هذه المدة قد تمتد إلى 8 أو 10 سنوات، فإن إيراد كلمة بضع يجعل القضية مشكوكا فيها ولا يوضحها. فلو افترضنا أنه
عليه السلام خرج من هناك بعد إتمام 8 سنين، وبين 9 أو 10 سنين لما صح إطلاق بضع عليها، وإذا وردت كلمة بضع كانت العودة ممكنة من 3 سنوات، لأن كلمة بضع تعني من 3 إلى 9، فما حاجة الله ليثير الشبهات في الموضوع بعد توضيحه. كلمة سنين جمع سنة بشكل عام، وقد يكون عددها أكثر بكثير. هذا صحيح من دون شك، ولكن عدم وضع شرط البضع كان ضروريا لأسباب، منها أن العودة قبل 8 سنوات لم تكن ممكنة بحال من الأحوال. ثانيا، إن إمكانية المكوث هناك ل8 سنوات أو 10 واردة، لذا قلت دائما نظرا إلى هذا الاحتمال إنه يبدو من أسلوب الكلام أن هذا الحادث قد حدث بعد مرور 8 سنوات فورا، ولكن ليس مستبعدا أن يكون موسى عليه السلام قد خرج من هناك بعد 10 سنوات أو قريبا من ذلك. فإذا كان ذلك صحيحا فإن استخدام كلمة بضع لا يصح بحال. وإضافة إلى ذلك إن الموضوع واضح وقطعي ولا داعي لتمديد المدة أكثر من ذلك، وإذا أردنا فعل ذلك فإما سنكون مع القرآن أو الكتاب المقدس، وإذا تركنا القرآن الكريم فسنضطر للقبول بأن موسى عاد حين كان بالغا من العمر 80 عاما تقريبا، وبذلك يختل النظام كله وينقلب رأسا على عقب. والأمر الأخير هو أنني كنت قد أمرت بالبحث في الموضوع، وإذا أثبتت البحوث أن البيوت كانت متجهة نحو الكعبة فأهلا وسهلا، أي ضير علينا في ذلك؟ غير أنه سيكون مدعاة للاستغراب حتما على أن كل هذه الأمور التي ذكرتها لم تكن في علم النبي صلى الله عليه وسلم، ولكني على يقين أنه لن يثبت أنها كانت متجهة إلى الكعبة، بل إن تصويب اتجاهها إلى أرض فلسطين ممكن بوجه عام. والمعنى الثاني أنها تكون قد بنيت متجها بعضها إلى بعض أيا كان اتجاهها، ولكن لما لم تكن أسباب تعيين الاتجاه متاحة في ذلك العصر، وكان الناس يقومون بتعيين الاتجاهات مستعينين بالشمس بكل ذكاء وكانوا يعتمدون عليها كليا، وكانت أرض فلسطين أرض كنعان معروفة جيدا لدى المصريين، لذا فإن تصويب الاتجاه إليها كان ممكنا جدا. وإذا كانت متجهة إلى الكعبة فسيكون اتجاهها مائلا إلى الجنوب بعض الشيء، وإذا كانت متجهة إلى فلسطين فسيكون الاتجاه مائلا إلى الشمال مقارنة بمكة. ولأن هذه المسافات قصيرة لذا ستكون الزاوية دقيقة جدا، إذن لا بأس في البحث والتحقيق. ندعو الله تعالى أن يبارك في عمر السيد مصطفى ثابت المحترم ليرى نتيجة هذا البحث. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا سأل حضرته السكر الخاص هل من سؤال آخر؟ قيل له نعم، هناك أسئلة أخرى، فقال حضرته لا يمكن الرد عليها جميعا الآن، ولكن يمكن أن نتناول سؤالا واحدا. فهناك سؤال علمي أرسله السيد ميرزا أنس أحمد يتعلق بخلق الإنسان من صلصال كالفخار، وأثبت من القرآن الكريم أنه كان هناك guided evolution الارتقاء الموجه وعلى عدة مراحل، وقد ذكر القرآن الكريم تلك المراحل كلها وذكر كيف سافرت الحياة نحو تقدمها وارتقائها على مراحل وطبقا عن طبق. فيقول السائل في هذا الصدد بأنك ذكرت مرحلة صلصال كما يقول القرآن الكريم صلصال كالفخار، ويقول في آية أخرى ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون، ويقول كأن هناك تعارضا في القرآن الكريم. أقول ليس هناك أدنى تعارض قط، إذ لم يقل القرآن الكريم صلصال من الفخار، لأن الفخار ليس شيئا يتكون من الصلصال. المراد من الصلصال هو ما يشبه القطع الصلبة من الطين، والفخار يطلق على ما يشبه المادة التي تصنع منها الجرة. والسبب في إطلاق الصلصال على الصوت الصادر من الجرة هو أن المراد منه قطعات طينية صلبة وقوية يصدر منها الصوت، وهذه هي الحكمة وراء ذلك كما قال علماء اللغة. उससे जो आवाज पैदा होती है वो उसका नाम फखार रखने में एक ये भी हिकमत है, यानी खनकती हुई पकी हुई मिट्टी जो पक चुकी हो और इतना पुख्ता हो चुकी हो कि उससे खनक पैदा हो, आवाज पैदा हो, ये है इसका मादा और इसकी
हिकमत जो अहले लुगत ने लिखी है, जहाँ सलसालिम मिन हमा मसनून फरमाया है, इस पर तो मैं वजाहत के साथ पहले बारहा रोशनी डाल चुका हूँ। لقد قال الله تعالى यही मजमून था صلصال من حمأ مسنون. मैं ये गुजारिश कर रहा था। وقد ألقيت ضوءا على ذلك أكثر من مرة، وبهذا الصدد قدمت مقتبسا أيضا وقلت كانت هناك مرحلة في فترة التطور في العمل الكيماوي حين تحولت المادة غير العضوية إلى مادة عضوية، أي كانت هناك حاجة إلى مادة كانت ضرورية لتكوين مراحل الحياة الأولى، والمعلوم أن المادة العضوية تتكون وتأتي من الحياة. كانت هذه المعضلة المعقدة التي قلت في بياني بصدد حلها بأن التقديرات التي قام بها العلماء وكرروا تجاربهم في المختبرات تبين أن هناك إمكانية لوجود الحياة قبل وجود مادة الحياة بتأثيرات سماوية، ومن الممكن أن تنشأ مادة الحياة في البحر التي تحول العضوية الكيميائية إلى غير كيميائية. عندما أمعنت النظر أكثر في هذا البحث تبين أن المادة التي تتكون تملك القدرة على التحول وبالعكس. कि समंदर में वो जिंदगी के मादे का आगाज हो जाए जो इनऑर्गेनिक केमिकल्स को ऑर्गेनिक केमिकल्स में बदल देता है। ये बहस थी। इस पर जब मजीद गौर किया तो पता चला जो मादा बनता है वो रिवर्सिबल प्रोसेस रखता है। وهو شيء كيميائي ما دام داخل الماء سيظل يعود إلى أصله تلقائيا، فهذه العملية لا تنتهي ولا يمكن أن يخطو خطوة واحدة إلى الأمام ما دام في الماء. فما الحل لهذه القضية؟ تبين في العقدين الأخيرين بعد البحث والتدقيق الطويلين أن العلماء قد اكتشفوا مكانا يقولون إنه يمكن أن يكون قد حدث ذلك فيه، والمشهد الذي رسموه هو أن ماء البحر الذي كانت مادة الحياة موجودة فيه، أي التي تكونت منه الحياة، كان قد تولد ولكنه كان في المرحلة الابتدائية جدا، وإذا أصبح مركزا كثيرا في حالته الابتدائية طرأت عليه حالة حمأ مسنون، لأن الحمأ هو نوع وحل تعفنت فيه الحياة أو فسدت، ولا يمكن القول أكثر من ذلك بهذا الشأن. إذن فقد ذكر القرآن الكريم أنه لم يدفق فقط الماء المختلط بالمواد الكيميائية، بل دفق الحمأ الذي تولدت فيه المواد بكثرة. إذن قد اجتمعت بكثرة في حالة العملية المتعاكسة وصارت مركزة حيث نستطيع أن نشبهها بالحمأ، أي أن مادة الحياة كانت تتعفن وتبلى فيها باستمرار، فدفقنا ذلك الماء وألقيناه في مكان تحول فيه إلى الفخار. कि इतनी स्ट्रॉन्ग सन रेस थी उस जमाने में कि बेक हुई है मिट्टी बकायदा, और बेक होके उसकी पपड़ियां बन गई हैं, और उन पपड़ियों की सतह पर सूरज की गर्मी से अगर वो ولو وقعت حرارة الشمس على الفخار إذا كان فيها عنصر السيليكون لجفت وانتقلت إلى مرحلة تالية بالعمل الكيميائي. وثابت أيضا من التجارب العلمية أنه يمكن أن يحدث في سطح فخار طيني رد الفعل بسبب حرارة الشمس الشديدة، وأن الكيمياء التي تعود في الماء إلى أصلها مرة بعد أخرى تتخذ خطوة تالية وتتحول إلى كيمياء أخرى، حيث إذا سيطر الماء على ذلك الماء مرة أخرى وجرف معه تلك الفخار فلا يمكن أن تتولد بغير الفخار الطينية حالة متطورة من الكيمياء التي لا بد لها من المرور بمرحلة الجفاف. هذا هو الموضوع الذي يلقي ضوءا أكثر على حمأ مسنون ولا يعارضه، بل يمثل تفصيل الموضوع نفسه. वो फिर लामुतनाही सफर पानी के अंदर तरक्की कर सकती है। ये मजमून है, इसलिए हमें मसनून तो इस पर मजीद रोशनी डालता है और इसके मुखालिफ नहीं है। لقد تأخر الوقت الآن كثيرا ولا تزال 4 أو 5 أيام باقية عندنا، وإذا طرحنا منها يوما لدرس اليوم الأخير لبقيت عندنا 3 أيام على الأقل، فسنحاول أن نغطي سورة آل عمران بإذن الله، وإلا فكما شاء الله ونحن راضون برضاه تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.